عسلامة مرحبا بكم في خليك فاشن ليميسيون 100% مود على تونس نت تي في. كالعادة معنا دو كانديدا باش نشوفوهم افون اي ابري لو رولوكينغ دو فاشن. دو روبريك قارلين اللي هما شوبينغ ماكياج اي كوافور. اليوم في خليك فاشن حبيت نحكي على اول مجلة تهتم بالمود في تونس اللي هي مارياج زين. باش تكون معنا مدام لميا بن قمرة باش تحكي لنا اكثر على لي ديتاي. قبل هذايا الكل نعرفوا لي دو كانديدا نتاع الجمعة هذيا نتبعوهم في الشوبينغ نتاعهم. شوفوا مع بعضنا. سما اسمي سليمة بالمراد، عمري 18 نسكن في رادس. تفرجت في ليميسيون خليك فاشن، عجبني الولوكينغ والجو تاع الفاشن. بعثت اس ام اس ونحب نبدل شوية لوك. بون دوزيام فوا باش نبدل ان شاء الله يعجبني. ميرسي. عسلامة، اسمي عبد الرحمن روين، عمري 21 سنة. تفرجت في ليميسيون خليك فاشن على تونسنا. بعثت اس ام اس باش نبدل اللوك نتاعي. عجبتني ليميسيون، انا جو سوي ساتيسفي باللوك اللي عندي، اما حبيت نجرب نبدل ونشوف لوك جديد وان شاء الله يعجبكم. ميرسي. عسلامة. صافا لين شحالك انت؟ تري بيان. عامله فيك سخانه؟ صافا هانا متقلقين شوية. هكا هاو كوم تو الموند. صالح لي سولد كيفاش وقتاش؟ Les soldes, c'est normalement, ce n'est à partir du 20, je crois. Juillet. معناتها مع رمضان. مع رمضان قد ونحن ديجا نستناو فيهم لي سولد كوم با بوسيبل. ماك تعرف التونسي يحب يشري يحب يصرف يحب يلبس. دونك سي لو مومون اتوندو. ومع سيدنا رمضان قد. سيدنا رمضان. وشو باش نحضروا توا العيد احنا؟ مازلنا ما حكيناش في السوجي هذايا. العيد كيما عادة عيدي حوايج جدد نوفيل كوليكسيون تصور توت لي مارك باش يهبطوا لا نوفيل كوليكسيون للعيد. سي نورمال. عندنا صغار زادا بوركوا با. عندنا لي بارون حتى لي بارون في العيد يشريو. ما تعرف العيد العباد الكل تعيط كبير وصغير. فريمون سي كوميم ان مومون اللي العباد تقول لك خلينا نلبسوا عيد. معناتها سي اون اوكيزيون نقول لك بوركوا با نلبس في اكزاكتومون ماشطه جديده زادا في كل شيء. صار كل شيء يعني تو الموند بريبار لحكايه العيد. ان شاء الله يحضروا لنا حاجات باهيين كوم سا اون بو لي بروبوزي او جون. نجموا نلقاو عباد باش يجيونا للبولوكين كالعاده كوم دابيتود. ونفرحوا بيهم راك تعرف كيفاش. سيغمون. دونك احنا قاعدين نستناو في الكانديدات نتاعنا نتاع الجمعه هذيا سليمه. سليمه وي. دونك نشوفوا شنو باش نعملوا معاها اليوم. وي. Salut. Ça va? Ça va. صالح سليمة كانديدات نتاع الجمعة هذيا. عرفوا. باش نعملوا؟ اون لا رولو. فوالا. première tenue كيف تحكي لنا عليها شويه؟ فوالا الكومبينيزون كيما ترى لهم لا موضه رجعت تري على مود. الالوانها نوار فوالا سي فلوري يا بوكو دو فير. قماشها سورتو نتاع الصيف
Vraiment, c'est du coton. فرهدة على الآخر. حتى سليمة تنجم تقول elle est très à l'aise فيها. وان بلوس فما حاجة تخفونا كيما تنجم تحدد القماش يعني كيما حاجة ماتيير تكون محددة كيما تكون تخرجها كيما فخواسي تكون فازة سي ان ديتاي. داكور. فوالا. نسيتها اكسسوار. حطيت لها انا دي اكسسوار باش بور اكسسواريزي شوية. دي بوكل دوغي هكا ان توش دو فلور فهمت. وسورتو ركزت على لو جون موتارد نتاع الساك واللي بالغين. واللي بالغين. فوالا باش يحيي شويه اللون فوالا. اوكي سليمة تشوف لنا حاجة أخرى؟ ميرسي. صالح deuxième tenue نتاعنا. Exactement. C'est une robe légère d'été, vraiment d'été. فيها des détails sahariens, africains si tu veux. L'imprimé, عندك les poches liées au niveau de la poitrine, la petite manche bleu revers, et puis j'ai accessoirisé avec une ceinture en cuir, au niveau de la taille. Sinon, on a le schnation, les bracelets avec des motifs léopard animaliers. C'est un sac en cuir Zeda, en beige et moutarde. حاجة أخرى, j'ai beau des sandales. La nouvelle collection. Voilà, c'est la nouvelle collection. Et voilà. J'ai beaucoup حاجات زادة في les accessoires. Oui, absolument. Le tout, ça crée un style très haka, aéré, léger. C'est un style La du robe jour. elle est très légère. Voilà. قول لي نعرفك تحب ستيل افريكان. C'est le style ethnique. ديما j'adore. كي لقيتها فرحت. حسيتك هكا فرحانة. اوكي سليمة تشوف لنا حاجة أخرى؟ Alors, robe Heli, c'est une des dernières collections été 2012 عند Sazou. Voilà. Robe toute simple, en tulle et coton, ou à fleurs, yani temps sur temps, خارجين en relief. C'est très beau, c'est vraiment toute simple ou تخرج, yani c'est un truc habillé. صالح لي غوليف نلقاوهم في البريت ا بورتي قاعدين نشوفوهم في اللوت كوتور. Bien sûr, c'est très à la mode. C'est très à la mode. Oui. Ce qu'on appelle ça 3D. 3D. Voilà, c'est les 3D. J'ai accessoirisé avec des bracelets en bois ou imprimé tigre. خاطر عندها un sac marron. وعندها des sandales bronze et léopard. Bronze رجعوا en plus. Ah oui. Cette année, on a énormément de couleurs مع بعضهم. D'accord. Voilà. صالح سليم المرة هذيا ما لبستهاش صبات ما لبستهاش دي تالون خاطر تبارك الله لي غروند تبارك الله طويلة دونك ما تستحقش حاجة. فوالا. اوكي. كيكا تبداش طويلة علينا نحن برشا. فوالا. اوكي صالح هكا كمان لو شوبينغ سازيو مع سليمة نمشيو باش نشوفوا الكانديدا نتاعنا في اكزيست. Ça va, شحوالك؟ تمام. لاباس؟ صالح عبد الرحمن الكانديدا نتاعنا نتاع الجمعة هذه. مرحبا بعبد الرحمن. شنو نعمل؟ نقول لوكينغ. تفضل.
صالح عبد الرحمن كانديدا نتاع الجامعه هذيا شنو حضرت له؟ الوغ حضرت له 4 لوك نورمالمون فيهم 2 سبور وزوز اخرين سبور شيك. وعلاش دو سبور ودو سبور شيك؟ ان فيت كي حكيت مع سي عبد الرحمن يعمل بوكس تايلانديز ويقرا انجلي. دونك مشيت خدمت شويه على البسيكولوجي نتاعو. فوالا نشوف لا بروميير توني مع بعضنا. ابسوليومون. الوغ صالح اللوك نتاعنا الاولاني هذه لا بروميير توني اللي انت اخترتها. اكزاكتومون سبور على الاخر. انا باش نحكي على حاجه بركه هي الكولور نتاع الشورت البرمودا. سي كولور ميلون ما ليناهاش برشا موجوده في الحاجات اللي قدمناهم قبل. دونك كولور صيفي. وبلوس لقيناها في الكوليكسيون الاخرانيه نتاع اكزيست اكزاكتومون. فوالا دونك حاجه اخرى نحب نحكي عليها عندنا ان اكسسوار اللي هما لي شابو بانام هذوما. فوالا ونحب نقيس خاطر عندي شوا احترت. فوالا هما مش كيف كيف؟ هما يشبهوا لبعضهم اما ما يلبسوش كيف كيف. فوالا هما يشبهوا لبعضهم ما يلبسوش كيف كيف. باش نبداو بالاولانيه نشوفوا نعبدو. فوالا وهذه الثانيه تتلبس هكا. دونك وحده تغطي الوجه ووحده تكون وجه ظاهر. يبدا الوجه هذاك جاي اكثر. انا هو الشابو اللي عجبك اكثر. انا عجبتني هذايا خاطر نراوج هما. فوالا دونك هذه لا بروميير توني. نجمو نشوفوا حاجه اخرى؟ اكزاكتومون عبدو يعرف فين الحوايج. صالح شو نتاعك الثاني هذا؟ فوالا سي ان دوزيام لوك اللي هو سبور وصافي ان بو ستريت. تي شورت ريي كولفي مع البونتاكور سامباتيك على الاخر خاطر عاملينو ستيل جوغينغ عرفت. بالليا شويه هكا بالسموك في الساقين مع صبات بسكراتش فهمت. بون نحب نزيد ديتاي لهم. اوكي حبيت نزيد ساك باغ كي يمشي ترينا ولا فهمت ينجم يهزها معاه ولا يمشي اون ديبلاسمون. سي توجور حاجه براتيك. اكزاكتومون سي براتيك. فوالا et le tout ça crée le look. عبدو شنو حوي له اللوك نتاعك؟ سامباتيك. كمان صالح حطيت لنا حاجات اخرين. بيان سور دو زوتر لوك اقوى من هذوما. ما نمشيو نشوفوها مع بعض. فوالا يلا. ما فهمتش علاش الشميزه كارون ما عجبتنيش. فوالا عبدو شوف لنا حاجه اخرى. باش نحكي عليها التوني. هكا فوالا. الوغ صالح اخر شوا هذا شوا الاخرين نتاعك انت. اكزاكتومون كالعاده حبيت حاجه سبور شيك. فوالا شوميز فيست جين. فوالا بوركوا با. جيم بيان لو بونطالون صالح. اي كوبو ياسر حلوه فيت ما بين سروال ليا وسروال سليم في الساقين tu vois. En fait j'ai marié des chaussures sabat cuir marron. Voilà مع سانتور زاده كيف كيف. سوريا زرقاء كلاسيك على الاخر. فوالا والكوب نتاع الفيستا ياسر حلوه. فات الكوب نتاع الفيستا تري تريكي يعني محزوق هكا لا موضه توا محزوقه والديتاي اللي فيها اللي الفلسه عاليه فوالا حتى جينيرالمون نلقاو 3 بوطون لهنا. نلقاو 3 ساعات اكثر ونورمالمون تبدا الفيستا تجي هكا مسكره. فهمت دونك هذيا فيها فازه تري جون. فوالا دونك سي بور سولا حاجه elle sort de l'ordinaire. Voilà. Et puis la matière, c'est de la toile. La toile. بعد حاجة نتاع الصيف. صيف voilà, bien sûr. صالح ميرسي بوكو. الشوا نتاعك اكسلون. عبدو يعيشك. احنا توا هكا نكونوا كملنا. نورمالمون. اليوم الانفيتي نتاعنا لميا بن كامرا من مارياج زين. عسلامة لميا مرحبا بك في خليك فاشن. يعيشك ميرسي بوكو على استضافتكم على برنامجكم الحلو. يعيشك ميرسي. مارياج زين مجلة تهتم بالفاشن في تونس. نشوفوا نلقاو فيها براتيكمون كل شيء. التوندونس في لوت كوتور في البريت ابورتي حتى في الماكياج برودوي كوزميتيك. كيفاش جاتكم الفكرة باش تعملوا المجلة؟ احنا ماناش بعاد عدي مع الدومين دو جورناليزم. دونك عملنا ايتود دو مارشي وشفنا اللي ناقص معناش التيران كان فيرج. اخترنا باش نعملوا ماغازين مارياج زين فيه المود تو سكي مود اكtualité تندونس فاشن برودوي دو بوتي برودوي دو كوزميتيك لي نوفوتي الكل اوت كوتور باش نعاونوا الانسي ولي ماريي
وحتى الرجال زاد شويه مش برشا. جوستومون حبيت نحكيو اكثر على البوبليك سيبل. هما لي ماريي سيبل فيزي هي لي فام اون جينيرال وشويه لي زوم على خاطر جينيرالمون الراجل ما يشيش ماغازين دو مود. هو الراجل سي فغي ماشي ماغازين دو مود اما يهتم بالمود معناها تلقاو توا ولادنا ما عادش كيما قبل دونك يتبعوا في لي توندونس يشوفوا شنو فما نوفوتي معناها قاعدين يتبعوا. نتصور كان فما ماغازين نتصور يشريوها على شيء. نتصور انا اكثر تشريها هي معناها فيونسي نتاعو ولا اخته وتختار معناها تعاونوا في الشوا ويقراها هكاك اكثر خاطر صعيب معناها ما يشريوش برشا الرجال في تونس سورتو ماغازين دو مود وحنا نحاولوا باش نوفروا لهم معناها كل شيء معناها لي نوفوتي في لي زوم وديجا عملنا قبل دي تيم سبيسيال او ونعاود نحاولوا باش نعملوا لهم اورينتاسيون في الشوا في لي ديرنيير توندونس في المود بور هوم اي بور فام. pour hommes et pour femmes. باهي من التوندونس نتاع مارياج زين باش تقعد معنا نشوفوا توندونس في الكوافور اي ماكياج نمشيو مع بعضنا الناس الكل نشوفوا سيفي في جين بيوتي شنو حضر لنا الجمعه هذيا مع لي دو كانديدا نشوفوا مع بعضنا. بعد ما كملنا سوان دو فيزاج وسوان دي ما وتركيب دي زونغل نتاعنا باش نشوفوا مع سليمه شنو تحب تعمل بالضبط في شعرها. بون نحب نغمق اي ونقص برشا قصير ما تحبش تخلي في طوله هكا؟ لا جوست تعمل له فوليوم. بون انت شنو؟ انا باش ننصحك شويه تا باش نقول لك جوست نغمقوه ابين في الغسيل نتاع شعرك و ابين وجوست نعمل له فوليوم على طول هذا ما نزيدش نقصرو. باهي اوكي
شنو يا عبدو؟ عجبك السؤال؟ عجبني على الاخر وهاك تشوف زيد شوية. ترخفت. بعد ما كملنا سؤالها باش نسألك على شنو تحب بالضبط في شعرك؟ نحب نعمل كوب انا معينه ما انت تعرف خير معناتها. شنو انا كغازي باغ اكزومبل تساعدك؟ غازي كيما يظهر لك ما تصور انت مانيش باش نقرعوا لك ولا شنو. قرا على اي قرا على باش نعمل لك خيط كوب شوية فاشن نقصو في الجناب ونخليه هذا طولو، ويمكن نعمل لك زيد ان سوا تصور توتيني كوب هكاك